هز راسك. لابس طربوشة زادة، ما تحشمش. لابس طربوشة، نطلع عليك. طلع جايبيني، انا ما فهمتش علاش جايبيني. خسار سيد البوليس. فمك سكروا. يفهموني. باهي. شنو ناويين بالضبط انت؟ شنو ناويين؟ ماهيش معاملة راهي، ماهيش معاملة. مش معاملة. كي تخرج تعدى بينا الحقوق الإنسان. باهي. سكر فمك. هز راسك. فمك تسكرك كي نحكي معاك. حملات نظافة وروايق. حملات نظافة لا بينا مش تنظفوا. والله متطوعين، نحبوا ننظفوا البلاد هكا، والله متطوعين هاي. متطوعين. علاش ما تصدقوناش يا رسول الله؟ ماني سيدي تاتا راني انا. متطوعين، اللغة هذه تمشيش معايا. باهي. نخلوا هكا البلاد ما ننظفوهاش، ما نعملوش حملات نظافة. متطوعين رانا. خلي ولدها هكاكا. شكون قالك مسها؟ هذه واضحة الحكاية، يا أخي تسمعوا في كلام عبير موسى. بالله. ثم شكون محمشينكم. محمشينا، هكا محمشينا. شكون محمشنا يا سيدي أنت كي تعرف؟ هاد محمشينكم، الجماعة نعرفها، الجماعة اللي محمشينكم نعرفها. والناس الكل تعرف، يعني نقول الحق حتى على روحي راه. بالله. شكون محمشنا يا سيدي؟ بالقاضي وما ينقصوني وجماعة تاع هب هب. بالله. وأنت شكون محمشك يا سيدي؟ شكون قالك نظف؟ يا ودي عجبك الحديث. يتكلم شكون قالك نظف؟ نظفوا في البلاد، يعني نظفوا في البلاد واش نعملوا؟ نسرقوا ونخرجوا. شكون قالك نظفها البلاد؟ عجبك الحديث. البلاد شكون قالك نظفها؟ مسؤول عليها انت؟ مانيش مسؤول عليها. نحبوا بلادنا نظيفة، عندنا الحق باش ننظفوا. بالله تحب بلادك نظيفة. ماني سيدي تاتا انا. تحب بلادك نظيفة. باهي شكون شاورتوا باش تنظفوا البلاد؟ يا رسول الله راه ثم منطق، احنا تو قاعدين ننظفوا في البلاد متطوعين. ايه شكون شاورتوا؟ شكون مش نشاور، نشاوروا المسخين نقول لهم ننظفوا. بالله زيد طول لسانك، زيد شاور المسخين، زيد طول لسانك يا مسخ. عجب وفضلك سيد البوليس، مانيش مسخ، مانيش مسخ. شكون اللي نظف ربوا كامل؟ تتوار كامل نيه مصلحتنا وحده. وليت مسخ. اسمعني، الترادين هذا ما يمشيش معايا راهو. انت فاش قاوم؟ الترادين هذا ما يمشيش معايا، تحب تروح؟ الدهن منين جبتوه؟ والله ما نعرف. مازلت موسع بالي راه. الدهن منين جبتوه؟ يا اخي انا كان نعرف كون جاب الدهن باش ندرق عليكم. عمري كامل، عمري كامل مرة دخلت للحبس ولا دخلت للمركز، ندخل على خاطر النظافة؟ ليه يا رسول الله؟ خليني نتهم العباد بالباطل؟ باش نعاود لك اخر مرة. منين جاك الدهن؟ والله ما نعرف، والله كان نعرف حاجة نقول لكم تو. الجماعة شدوا عندك سطل سلفاسير ضربة واحدة، سلفاسير. منين جاك؟ يا اخي يا رسول الله شدوا عند سطل سلفاسير تعملوا فيه هكا، ليه شدوا عند الزتلة؟ حق انتم جماعة الزتلة تسيبوهم. اصبر. خرج، زيد خرج. خرج الارهاب اللي فيك، زيد خرج. ايه زيد خرج لي الارهاب. خرج. ها يا ايش عملتني؟ هننظفوا في البلاد يا رسول الله، يا اخي ايش عملتني؟ خلاها مسخه، شكون قال نظفها؟ خلاها مسخه. منين جاك الدهن؟ ما نعرف والله انا نعرف، كان نعرف نقول لكم من جاني الدهن، خليني نكذب عليكم منين؟ ماكش مجاوب معنا. انا مش باش نجاوب. الدهن منين جبتوه؟ لمتنا حق. ايوا لمتو حق؟ ايه كل واحد دفع تفتوف ولمتنا باش اشتريني. باهي الجماعة شدوا عندك 5 ركلات ومصلح و6 شت. منين جوك؟ هادي منين جوني؟ المصلحة هذه والله نتاع أمي، والله العظيم نتاع أمي المصلحة هاي. مصلحة نتاع أمك؟ ايه. نجمو تسألها زين. هذه نتاع أمك؟ ايه. باهي تو نثبتوها الحكاية. نتاع أمك ولا؟ خليني نكذب عليكم توني. باهي. جاوبني شنو من بعد حملة النظافة شناوين بالضبط؟ والله كان سهل ربي متوكلين على ربي باش نزرعوا 1,000,000 شجرة. الله الله. الله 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 الله، مليون شجرة ضربة واحدة. هاك ناويين تزرعوا مليون شجرة. نزرعوا مليون شجرة ونحوا مليون قوي. بالله زيد طول لسانك، زيد طول لسانك، مزمر عليك انت في بالك. علاش؟ علاش نزمر عليك؟ لا سرقت لا اختفت. لا سرقت لا اختفت، ما مش تبدا هكاكا حملات تطوع ونظافة ورويق، ومن بعد تتشكل تولي لجان شعبية وتدز على الشعب يريد، يولي الشعب هو اللي يحكم. ما خير يحكم الشعب ولا يحكم الصبايحية والصبابة، ما خير. بالله بالله. هاي باهي باهي باهي. ايه ايه خرج عاد، خرج خرج محافظينك، خرج. باهي علاش تدهنوا بالازرق؟ اش بيه الدهن ازرق عاطي على البنفسجي؟ مش صحيح والله، لا صحيح والله، هذه حبوا يلفقوها لنا ويحطوها في الدوس ويحطوها يعدوها في البحر، مش صحيح. لا يا رسول الله، الدهن مش ازرق عاطي على البنفسجي. والله لا، ازرق فاتح عاطي شوي من الاخضر ضارب على الاحمر ماشي في البنفسجي. بالله خليني نكذب عليك يا رسول الله. بالله معناتها جماعة تكذب عليك. انت ما قلتش يكذب علي، اسألوا السجن، اسأل هو اللي خلت الدهن جيبوه، واسأل هو، ابحثوا معاه، هو اللي خلت الدهن. السجن خلت الدهن؟ اي. باهي يا سيدي تو نجيبوه. هذا شنو كلها؟ خضرة وحمراء. هذه خضرة وحمراء. ما انا ما نعرفش في الالوان، ما نكذبش عليك، راه اختصاصي تنظيف. ما نعرفش الدهن، ما نفهمش فيه. ما تفهمش الدهن؟ حتى الشيطة مش نتاعي، راه يقص بحذايا جابوه معاه. باهي. للدرجة هذه تقلق النظافة الدولة. باهي. حبك تجيني للصحيح بشوية بشوية تبعني يا عيش ولدي. إيه. كانك تحب تخرج. إيه شنو ناويين من بعد أنت؟ فهمني. والله مش قرارين باش بعد مليون شجرة، إن شاء الله باش ندخلوا للجبابين، باش نحوا الحشيش من الجبابين وننظفوها. باش تنظفوا الجبانة. ومن بعد تالي نشوفوا شنو البرنامج آخر تستحق البلاد نعملوه. إيش باش تعمل؟ ناويين ندهنوا الوجوه بالأحمر. وجوه؟ وجوه شنو؟ وجوه الصبايحية والقواد، وننظفوا الجبانة. بالله وجوه الصبايحية والقوادة. هاي أنت يظهر لي مش تطول معانا هنا الإقامة. لا؟ تدهنوا في الترتوارات والكياسات بالسلفاسير زادة. أنا داري تو عامين ما كملتهاش، حابس عدينا، وانتم تدهنوا بالسلفاسير في الترتوارات. ندخلوها في البرنامج، عندنا برشا برامج، نشوفوا آلية من آليات وندخلوها ندهنوها لك دارك. هل تختلف الدار؟ موجود الدار من عند ربي. بالله. ولا ندهنوها لك. نجم تبرمجوها في الحملة. لا واخذ تحديث على ضمانتي. نجم نعمل لها demande استعجالية، حالة استعجالية، وتدخل في البرنامج ونظفوها الدار من عند ربي. تاخذها وفقة؟ ناخذها يجوك الجماعة الأولاد يدهنوها وما غير مزية. اي نعم. ولا السلفاسير تنجم تبرمجوها. ولا السلفاسير ولا كي زاد، حتى اللاكي نعملوا لك البيبان والشبابيك. برمجوها في حملة النظافة. اي في حملة النظافة. وقتاش تبدو لي فيها؟ هذيك تحب من غدوة، من غدوة سيوين تنجم من غدوة نصبحوا بها غدوة. يا عمر يا عمر ايش حل المينوت ايش؟ ناس غالطين فيهم، ناس قاعدة تنظف يا عمر. ايش حل المينوت ايش؟ ورجع لها الشيط الواحد بتاع عايشة فيس. يا خلي بيتها واش يحب لها باش تنظاف البلاد هذه. مش كذبان. ها؟ مش كذبان. خضرة وحمراء. خارج الموضوع. هذه خضرة. زرقاء. هاي هاي الولاد هاي. انت ايه؟ والله يا سيدي مطبقة في منها مطبقتين. هاي. نزرعوا مليون شجرة. نحو مليون قواد ونحطوا في بلاصتهم مليون شجرة. نحو مليون قواد. برا لين يولي الشعب يحكم، ولا خير ولا يحكم الصبابة، سقط شكون وراك؟ شكون وراك؟ والله الحيط ما غير ما تدور الحيط. ما بارك الله.